سيدنا، هاني غير الجوع، خصك ما تفوات غالب الله، لا نداري ولا ما يخدمن ولا ما يخدمن. اللي كاملة في كزال 95 عام فاش كنت انا غير وسميت وكاين البل. احنا المساكين ما طلبنا لكم غير الله، الا قدرت تعاوننا بشيء عاوننا. كما شفتوا هذوك الوزارة اللي بغاو ياخذوا الفلوس ديال الشعب كلها على حياتهم كلها، لانه هما خونه مع واحد الاله قمعيه، مع خونه ديال ديكتاتور كيكوفريو عليه وهو كيكوفري عليهم. It's all good. لكن الامر كيبقى ديال الشعب، الشعب اللي ما بغاش ينوض، الشعب اللي هو امي ضحية، الشعب اللي هو ديال العبيد، ولاد العبيد، خونه، ولاد الخونة اللي كيتهددوا على اي انسان واي مواطن باغي الحرية وباغي لهم الخير، كيتهددوا عليه بالاغتصاب، لانه هما قوم لوط. كما انا مضامن مع اهل الحقوق المغتصبه، الامازيغ ما كيجيهم حتى فرنك يا ولاد القحاب. وهذيك القحبه ديال البرلمانية ولا زبي قالت لك هي عندها الحق باش ثروات البلاد يقسموها الخونة بيناتهم ديال البرلمان. هذوك ما يتساهلوا حتى فوق البوطيات في الترامي ديالهم والتصرفيق. البرلمانيين اش كيديروا ولاد القحاب؟ كيمشيو كينعسوا تما، كينعسوا في ديك دار القحاب سميتها البرلمان القحاب.